والعبد الله، والصيح صيح براميل البيع، صيح صيح، ما بعنا اليوم ولا برميل. على البراميل، على البراميل، ايدي اشتري براميل، براميل للبيع. يا ابني صيح صيح. ها ابن اخوي، شنو اسعار هالبراميل؟ السلام عليكم. هلا هلا وعليكم السلام. ابو عزرة، شلونك؟ هلا بيك. شوفك اليوم دايرة بقدريه يا والله بابا. بدي ابيع، ما عاد اريد هالمازوت، ما تعرف قصته، حتى انت فلت اشتري قش. الله اكبر، ايش قد اليوم اسعارها؟ هاي هو من هنا، كل واحد له سعر. مثل البرميل هذا. والله هذا راس ماله علينا 5، وصل هنا مع اجارة 6، ساموه مني ب7 بس ما فعلت ابيعه 8، شادك تريده ب9، هات 10 وخذ. الله اكبر يا زلمة، علي حطيت لي الاسعار ذا من البداية، قول 10 وخالصي. انتو ابويا شاطر بس على امي، ما تقدرون الا على عماد العجره بس. عجل شلون جماعة المازوت سعروا لكم اياه ب100 على اساس مازوت مدعوم، يوصل عندك هنا واصله حسب لك اياه هات. 100,000 مسعرين وتسعيره الدولة. الاحصاء خذم 5، الكومين خذ 5، ساد كوب خذت 5، المندوب واقف لك بالمحطه بده 10، هذا صار 150,000 البرميل. بدك تروح ترجع ولا هات ولا هات. بدك تروح ترجع تشتري زميل ب 25,000 وجاكوك ب 25,000 تطلع المازوت من البرميل لانه شحم. ايوه. شحم جامد بالصيف جامد. تجيك عادة شتوية كل 5 ايام بدك تغير جدرية صوبه لانه هذا يطرق بيه رصاص مدري شنو، حقها 40 50,000 جدرية الصوبه، انه واصل نص مليون. ويقول لك عاد والله هذا مازوت مدعوم ب 100,000، انت من اول شيء اقول 500,000 نص مليون مثله مثل الحر. صار علينا شغل ابو فروجه، هذول تشاركوا ابو فروجه قالوا له شلون تعال تقاسمها، قالوا شلون؟ قالوا خيو كل شيء بحرف قاف لي. قالوا هذا القفص الصدري لي، هذا شال ثلاث ارباع الفروج. قالوا الرقبة بها حرف قاف لي، ده حق ما ضل الجناحين زاد تملحس عليهن. قالوا القناحين لي. قالوا له خيو من اول شيء يقول قروجه وخلصني، والجماعة من اول شيء يقولوا 500,000 وحر خذوه خلاص. معناته بالحالة نروح نشتري حر اشرف واحسن. والله نصيحة اشرف لك، يلا، اشرف لك. السلام اشتري حر عليكم. خير لك. هلا نروح وعليكم نجيب السلام. لنا الكازيه افضل شيء. يا ابا حرام انك طفشت زبون. والله العظيم صحيح يا الله العم، هذا ان كل ما يجيني زبون اضل اسولف له على تكلفة البرميل، معناته ما ابيع ولا برميل اليوم. لا لا خوش تاجر يا هالتاجر.